الله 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 لا إله إلا الله سيدنا ومولانا محمد رسول الله حبيب الله نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد حبيب المحبوب شافع العلل ومفرج الكروب وآله وأصحابه وابنه الكريم الغوث الأعظم الإمام الهمام عبد القادر الجيلي وحزبه وبارك وسلم. يا هو يا هو يا من لا هو إلا هو يا الله يا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا لا نعبد إلا إياه يا هو يا هو يا هو يا الله. إلهي إلهي يا إلهي وإله جميع الموجودات والمأكولات والمحسوسات يا واهب النفوس والعقول يا مختري ماهيات الأركان والأصول يا واجب الوجود يا فاقد الجود يا فاعل القلوب والأرواح وجائل الصور والأشباه يا نور الأنوار يا مدور كل دوار. أنت الأول الذي لا أول قبلك وأنت الآخر الذي لا آخر بعدك يا هو يا الله. اللهم خلصنا عن العناق الدنية الجسمانية وافض على نفوسنا بوارك آثارك يا هو يا هو يا من لا هو إلا هو يا الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الله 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 الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا مثال له ولا مماثل له لا موجود إلا هو لا مقصود إلا هو لا مشهود إلا هو يا من لا هو إلا هو يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد حبيب الله محمد نبي الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته وابنه الكريم الغوث الأعظم الإمام الهمام عبد القادر الجيلي وحزبه وبارك وسلم عليه. السلام عليكم يا رجال الغيب ويا أرواح المقدس، أغيثونا بغوثة وانظرونا بنظرة بحرمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا رقبا يا نقبا يا نجبا يا أبدال يا أوتاد يا قطب يا غوث، رحمكم الله تعالى أغيثونا في أمورنا سلمكم الله تعالى في الدنيا والآخرة وحق سيدنا محمد وآله. اللهم صل على أبو الأباس سيدنا خضر على نبينا عليه الصلاة والسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى شرف النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة بنية القبول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
وتب علينا واغفر لنا يا مولانا فإنك أنت التواب الرحيم. واهدنا يا الله ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بالإيمان والإحسان وتلاوة القرآن. اللهم إنا نسألك تمام العافية ونسألك دوام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك الغنى عن الناس ونعوذ بك من مضلات الفتن ما أحييتنا. اللهم إنك ترانا وترى مكاننا وتسمع دعاءنا ونداءنا ولا يخفى عليك شيء من أمورنا. نحن العباد الحقير الفقير المسكين المقر المعترف بذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكتبنا عندك براءة وإتقا من النار وأمنا من العذاب وجوازا إلى الخير ونصيبا إلى الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا يا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.